في شتنبر 2020، ايامات الحجر الصحي، غيكون هاد خونا اللي سميتو كيم كيتريني كيك بوكسين في ال salle. ما كان غير على روحك وليدي. فالسالا خرج كيتسنى الطوبيس، وصل الطوبيس نقز واحد السكيري بغى يركب، قال ليه الشيفور دير الكمامة استاذ، وبدا عليه السكيري واع وشكون انت باش تامرني وغنركب بزز منك، وبدا كيضرب فيه. شدو كيم من الوسط ولاحو لبرا. ناض السكيري بغى يدير فيها واعر، حكمو خونا تمشي لا، شاف راسو غياكلها في جنابو وزاد بحالو. طلع كيم الطوبيس وبداو الركاب كيصفقوا عليه. وصل للدار حل الباب بشوية وسمع مو كتهضر في التليفون، عارفه عطلنا عليك فلوس الكرا، راك عارف كورونا والحجر الصحي، ال client والو، غير صبر علينا شهر ونعطيوك رزقك. في الجهة الاخرى غنشوفوا هاد الكرافات اللي سميتو جيل في واحد الاجتماع. هاد جيل خدمته مرابي، يسلفك فلوس وخاصك ترجعها ليه مع الفائدة. خليني من نسلفك 30 مليون تردها ليه ب 35. خونا كيتعامل غير بالملاير، وداكشي اللي كيدير هنا. شرا واحد خونا فندق ب 300 مليار ودخل معاه جيل ب 100 مليار بجوج شروط. الاول يفتح البار قدام الفندق، والثاني الا تفاشى الفيروس يتطوع ويسكن فيه المصابين بكورونا. وهذه هي فهم التسطى. ما علينا. فاش خرج من تما قال الشيفور ديالو نفذوا الخطة اللي قلت لكم. شمن الخطة ولاش كيخططوا من بعد وغنعرفوا. مور شي ايامات غتبدا واحد البطولة ديال الملاكمة وغيكون جين مشارك فيها. هاد جين عنده واحد الكوشيه مسمومة، ضربه وحده في الكبده يسكت ليك الحجرة. داكشي نيت اللي كيدير، كيخلي الخصم ديالو يهجم عليه وكيبقى سامر وكيطاكي، كيسها كيصيفطها ليه الكبده كيطفيه. بقى غادي بهاد التكنيك توصل لل finale. في ال finale غيتلاقى مع خونا اللي سميتو جين. جين تايق في راسو اكثر من القياس، قال للمدرب حضي مع الكروشيه كيم وما تسوقش، وقال ليه صافي هناك الله ودا هذاك. هجم جين وكيم كيف العادة بقى غير سامر عليه، شافوه غفل صيفطها ليه لجنبو نعسو، ولكن ناض وقف على رجليه، عرى على جنبو بالعاني باش يستدرج كيم. طاكاه في اخر لحظة وصيفطها ليه لوجهو لاحو. هو كيحتفل ناض ليه كيم عرى على جنبو عاوتاني، وهم كيم بلي غيضربو باليمنيه وصيفطها ليه الكبده عاوتاني. جابو 6-12 وربح كيم البطولة. وجين غادي بحالو تلاقى مع كيم كيتسناه، صحاب اللي غيطلعها عليه، ولكن العكس عرض عليه يتعشاو. وهما كيتعشاو غنكتشفوا بلي مختلفين بزاف. جين ولد ملاكم سابق وما على بالوش، غير طلقها تسرح اللي بغى يربح العام طويل. وكيم كان العكس دقيق في كل شيء وحشومي. الحاجة الوحيدة اللي اتفقوا فيها هي بجوجهم دوزو تجنيد. سولو جين كيفاش ال plan د الكوشيه اللي عندك، جاوبو كيم مازال ما جبت واحد المنية، غير كنت كنبسط معاك في البطولة. المهم تبادلوا نوامرهم كل واحد زاد بحالو. مشى كيم عند مول المحل هنأتو على الفوز وجبد 10 المليون اللي ربح وعطاها ليها. في الجهة الاخرى غنشوفوا الرجال ديال الكين مع صحاب المحلات الصغار، بقاو عليهم حنا مستعدين نسلفوكم والفائدة غير 5%، وحنا جمعية الخير وكذا. وحتى من الوالدات كيم بيعوها الاجل. مشى كيم لل salle يتدرب كيف العادة، لقاهم سادين. اتصل بالمدرب قال ليه سدينا حيت تصاب واحد بكورونا. اتصل بجين اش بالك نضربوها بشي جريه. جين معكاز كتور مني، لقاه باقي كيشخر، قال لي لا ما فياش ونوض صاحبي حيد العكز اجي غنتلاقاو. يلا قطع. بان لي واحد هرب من وحده، تبعهم لقاه مكسل في واحد الزنقة. تبع البنت دخل من هنا خرج من لهيه، ما عرف منين خرجت ليه، ضربته بالسايق لاحتو الارض. قالت ليه وبقى تاكل اللوز راه فيه سبعة الفوائد. ومشات دخلت لواحد الاجاسي كتعيط عليه جدي، عطاتو مكانه ديال الذهب. قالت لي ما لقيتش عنده الفلوس وحيدتها ليه. ومن الطريقة باش كيهضروا باينة بلي الاجاشي عزيز عليه يساعد الناس. قالت لي لقيت واحد العصابة كيشفروا les cartes المتشردين وكياخذوا بهم قروض من البنك. حاول الاجاشي يقنعها تاكل اللوز ولكن والو. وراها اتصل بواحد خونا طلب انه يلقى ليه شي حارس شخصي ويكون كيطير في هادشي ديال المطايفه. في الجهة الاخرى غيتلقى كيم وجين وعرفوا بلي جين خدام كيقري الدراري الصغار، ولكن مع كورونا سدوا المدرسة. عرض عليه كيم يوصلوا الطلبيات لمو، يصوروا الصرف وفي نفس الوقت كيتدربوا. في الليل غيامر كي الرجال يجمعوا الفلوس اللي سلفوا. يدخل واحد على الوالدات كيم، والسادة بغيت فلوسي. شمن فلوس؟ راه سلفناك ودرنا معاك 5% بشرط تخلصي الرسوم، دابا خصك تردي لينا فلوسنا مع الفائدة د 20%. قالت لها تمشي بحالك ولا نعيط لك للبوليس. ما قالت حتى كلمة وخرج برا وبقى كيشوف فيها. جبدت التليفون اتصلت بكيم، يلا لحقت تقول لي عتقني. بداو كيهرسوا في المحل. سمع حبيبنا مو كتغوت وعفاط، وصل لقى 15 واحد قدام المحل. شد واحد فيهم، شاف واحد شاد مو من شرعه هو يسار، دوروه ما كاين غير الله يعطيك صحيحتك. خونا boxeur ما شموهاش معاه، كيضرب غير الكبته. جيتيه بالكروشيه نعسك، ولكن جيتيه باليمنيه تا هي غينعسك. اللي جا قدامه ضربه جوج كيجيب الله التيسير، وغيكون واحد المقدر مقابلو من الفوق. فاش قاداهم دخل يطمن على مو، فاش طمن عليها شنق على نضيضرات وهو كيسول فيه شكون نتوما وشنو باغيين منا. دخل عليه كيل مع داك المقدر كيضرب فيه خونا بحال كيضرب في شي حيط. حاول يضربو الكبده والو، شديه المقدر يديه بقى عليه بالطيط تسخف. طر عليه حبيبنا بكروشي الوجوع عوقو، سخط المقدر شدو كيدخل ليه تما بقى قاد يوقف. مشى عندو كيل. قال لي عجبتيني، جبان لك تخدم معايا. دفل عليه كيم، خونا مرضاش، شدو جبت المضا من تقاشر وخسر ليه وجهو. مور شي ايامات غيكون مع الطبيبة، قالت لي ما بقى لك والو تبرا، ولكن وجهك غيبقى خاسر، خاصك دير عملية. قال ليها بلاش وشكرها وخرج عند جين. قال لي جين قريت العقل اللي داروا مع الوالدة ديالك، طلعوا نصابه محترفين، كتبوا لتحت كل سيمانه خاص ترد 10%، الا ما خلصاتوش غتولي الفائدة 20%، يعني امك تسلفات 50 مليون، السيمانة الاولى تزادت 5 المليون، كل سيمانه غيتزاد المبلغ، دابا وصلتوا ل 100 مليون. وقال لي علاش ما ديكلاريتيش بيهم؟ تفكر فاش قال ليه، قال تفكر تبلغ البوليس غنصفيها الوالدة ديالك. موراها تحركوا لواحد المطعم وهما كيتسناو في الماكلة، اتصل جهد بجين وخرج، اتصل كيم بمو يطمنها عليه، قال هادوك راه نصابه ما تلوميش راسك، ارتاحي ليك في الدار غنمشي نصلح المحل. فاش سالا سمع جين كيطلب من شي يسلفو وكيطلب فيه يدير مع 1% د الفائدة. سمعو كيم زاد عزاز عليه، عينيه غرغرو بالدموع. فاش عرقوها تحركوا المكتب ديال واحد خونا يتسلفوا من عنده. فاش عاود ليه جي ال plan قال لي غنسلفك 100 مليون بالفائدة 1% لمدة عام، مقابل يخدم معايا جين عام في تحصيل الديون. ناض كيم قال لي يلاه نمشيو في حالاتنا، الا ما رديتيش الفلوس للعصابه اللي سلفوك غيصفيوها ليك، فوق هادشي غيبيعوا الاعضاء ديالك. قال لي كيم عارف، رجعوا ليه فلوس وتحركوا من تما. في الجهة الاخرى غتكون ديك ختنا تابعه واحد الجوج، في الجهة الاخرى غتكون ديك ختنا تابعه واحد الجوج. دخل واحد المول ودخلات موراه، غتلقاه جالس مع النضيضرات، تقابلات معاهم وصورتهم. في الجهة الاخرى غنشوفوا واحد ثلاثة كيتسناو، خرج لهم خونا اللي وصل الاجاشي يدبر على شي حارس شخصي، انت ما لابسش الكمامة خرج عليا، وانت قصير وانت ما دوزتيش التجنيد. صدرهم بثلاثة وهو مريح. جا اتصال من عند جين في البلاصة، حضروا عنده في المكتب، لقى فيهم كاع المواصفات اللي بغا، خصوصا فاش عرف بلي تا كيم دوز التجنيد. قال لهم سيروا تنعيطوا عليكم. في الجهة الاخرى رجعت ختنا للدار، دخلت عند الاجاشي وعاودت ليه على النضيضرات. قال هادوك كيديروا شركة وهمية ببطاقات المتشردين وكيسلفوا الناس فلوس وكيردوها بال double. صدرات وطلعت لبيتها. الغد ليه غيكون الاجاشي خارج، عطى الشيفور الملف ديال كيم وقال ليه السيد ناضي في المضايفات ولكن ما عندوش خبره في المجال، على عكس صاحبو جين اللي عنده خبره، وقطع عليه خدمهم بجوج. وصلوا خوتنا لواحد ال resto، خلاو كيم يدخل وحبسو جين، لقاو الاجاشي كيتسناه. سولو مالك في وجهك؟ ليش جين الصباح جمعوا الوالدة، جيت ندافع عليها جبتها في راسي. قال الاجاشي حتى انا كنت نصاب بحالهم، ولكن دابا تبت وليت كنسلف المرضى والعاجزين بلا فائدة. خدامه معايا واحد البنت عزيزه عليا وبغيت شي واحد يحميها، وقال لي سولت عليك ولقيتك كاين، شبالك تخدم معايا؟ وافق خونا في البلاصة. في الليل غيكون جين عنده في الدار وهما كيتعشاو، سمع الدقان، خرج لقى الشيفور تشوي. قال لي صيفط لك 100 مليون تسبيق ديال عامين، المهم غدا مع 10 غتبدا معانا. شكرو خونا وبقى تما تشبع بكا ودخل في الرحم حتى هي. الغد ليه قصدو خدمتهم الجديدة، سولهم تشوي شفتكم تعطلتو؟ قال لي غير مشينا ردينا الفلوس اللي علينا، هذا ما كان. بدا عليه جين انا فعلت ودرت وعندي خبره، وطلب منه يخدموا مع كيم. قال لي خاص توافق عليك هيون، انا غنمشي تسناوها هنا. وهما كيتسناو جر واحد اللعيبة طاحوا منها فلوس، جر جوج اخرين وطاح منهم ال double، اموال تترعرع. بدا جين كيحسب في الملايين وقال ليه كيم تلاقيتها من قبل، قالت لي كل لوز. قال ليه جين ما تخافش غنقنعها كيف ما قنعت شوي. دخلت عليهم وبدا عليها جين درت وفعلت وانا ناضي، جربيني وما غاتندميش، وإلا ساليتي خرج عليا. خرج جين وبقى كيم عاود لها شنو وقع ليه. سمعت الشركات اللي سلفوا امو وافقت تخدمهم، مشاو لمقدو، بدات كتسول في كيم وهو كيجاوب. من بعد عاودت لهم بلي هذاك اللي كان تابع داك النهار فاش تعقاتو تسلف فلوس من عند شوي، عام ونص وانا كنقلب عليه، تا لقيتو كيسعى في المحطة، واكتشفت بلي كيشفر les cartes من المتشردين وكياخذ بهم قروض من عند المرابين. بغيتكم تعرفوا شحال ديال les cartes تشفروا في الليلة، راهم خوتنا وغيكونوا كيدوروا على المتشردين. حنا كنختاروا الناس زوينين بحالك وكنجلهم في الجمعيات، غتاخد فلوس وماكله وشراب، الشرط الوحيد وما تقولش هاد الهضرة لتا حد، راه الكارت ديالك نقيدوك. بقاو من متشرد لمتشرد تطاحوا في واحد déjà نصبوا عليه، تزيد معاهم في الهضرة. وصل خوه بغا كيم يعتقوه، شدو جين قال لي قالت لينا ما تدخلوش، ولكن فاش شافهم كثروا قصد حبهم.